خسارة عادية في كرة القدم، هذه هي، وخسر مولودية ضد فريق اللي يلعب مليح كرة القدم. ماهوش فريق ضعيف ولا، ولهذا الله غالب، parfois on peut perdre un match، c'est le football. ولكن مولوديا انا نقول لك moralement ils sont champions d'Algérie. ما انا ليا ما كاش اللي نحي لهم ال championnat. طاحوا مع فريق يلعب كرة القدم و malgré ça كانوا رابحين. الكرة هذه هي، تعاود دور، le plus important. الهزيمة هذه ما راح تاثر على مشوار الفريق، لا؟ انا ليا ما انا قلت لك، انا ça fait شحال نقول لك champions d'Algérie، parce que c'est grave لو كان ما هكذا وما نديوش championnat، ما بون ندير انا. هذه حسابات. لا، ما فيهاش حسابات. عندك فريق اللي فريق هو القوي دركا في هذا العام في ال championnat d'Algérie، هذا العام، 3 سنين هادو هو اللي راهو قوي، وراك هارب مش عارف شحال. 9 نقاط على ال deuxième. على ال deuxième، وعندك deux matchs retard. deux matchs retard. واش تزيد يا اخي؟ ولا هكذايا ما تروح champion. انا بول تاعنا نشوف فيهم هما champions.